معنا الأخ نديم جهاد قبلان. أخ نديم، تقدر تحدثنا شو إحنا شايفين اليوم، شو الفعالية اليوم؟ اليوم هي عبارة عن تكس يوم لسنة بيروت اللي عملناها في مدرسة زين لفنون القتال. والأولاد اليوم رايحين يفرجوا الأهالي شو تعلموا لحد إسا، عشان الأهالي يقبلوا رأيهم شو عم نعمل بمهلاك السنة. طبعا في البطولة هاي راح تكون امتحانات، كمان جوائز، بطولات ومفاهيم. راح يكون إشي كثير ميوخد. هاي المدرسة قد صار لهون عندنا في الكرمل؟ فتحنا المدرسة في شهر 10 السنة الماضية. هي أقل من سنة صارها مفتوحة. اليوم عم نخقوق أول سيوم عناق زي ما بيقول. منين اجتك هاي الفكرة تفتح إشي عنها ازاي هون في الكرمل؟ بما اني كنت بديت اتدرب وانا عمري 4 سنين، صار لي 19 سنة في المقطوع تبع أمنيات الخيمة. عم مر السنين دربت كثير أمنيات الخيمة، وقررت في الآخر إنه أجمع كل إشي مع بعض. كل إشي تعلمته في أمنيات الخيمة وحدي، وزين أمنيات الخيمة هي تتسار تبع العمل الشاق تبع 19 سنة. وحدثنا وين تعلمت فنون القتال هاي؟ تعلمتهم في إسرائيل في عدة محلات. كنت في عدة نفخارات إسرائيل زي كاراتيه، تايكواندو، جوف تايلاندي. تعلمت في اليابان ودربت في اليابان في 17 معدون. ولما رجعت من اليابان خلص كان في قرار انه انا راح اكمل في هذا المجال وافتح مدرسة اللي جميع اولاد الكرمل يستفيدوا منه. طيب، شكرا لك أخ نديم، وإحنا معكم لآخر الفعالية إن شاء الله. شكرا لك. المدرسة الابتدائية باء سيد صالح زاهد، الأهالي الأعزاء، الضيوف الكرام، وأخيرا الأعزاء الطلاب والطالبات، أسعدتم مساء جميعا، وأهلا وسهلا بكم في الحفل السنوي الأول لمدرسة زين لفنون القتال. مضى ما يقارب السنة على إقامة هذه المدرسة التي ما هي إلا صرح جديد في عالم الرياضة في عسكري. لم تأتي هذه المدرسة لتعلم أولادنا فنون القتال وممارسة الرياضة واللياقة البدنية فقط، وإنما لتعطي هؤلاء الطلاب الثقة بالنفس والابتعاد عن العنف ككل والدفاع عن النفس وقت الحاجة، تعطيهم القدرة على ضبط النفس وعدم استعمال القوة من دون سبب، تعلمهم احترام الآخرين صغارا وكبارا. لقد مارس السنسي نديم من تدريب ومباريات لفنون القتال المختلفة مدة 19 عاما، وبعد أن عاد من سفره إلى اليابان هناك تعلم وشارك في تدريب الأطفال اليابانيين. قرر نديم أن يحقق حلما لطالما راوده، وهو افتتاح مدرسة لفنون القتال لشباب وأهالي الكرمل. في هذه الأمسية سنشاهد سويا حصاد بضعة أشهر من التدريب والجهود الجبارة التي قام بها طلاب المدرسة. سيتخلل هذه الأمسية مقاطع استعراضية لفنون القتال، ومن ثم ستجرى امتحانات الحصول على الحزام الأحمر، وهو أول درجة في سلم الدرجات في مدرسة زين. ومن ثم ستجرى مباريات لتتويج أبطال المدرسة لعام 2010. أهلا وسهلا بكم، وأسعدتم مساء جميعا. زملائي أعضاء المجلس المحلي، مدير المدرسة الأستاذ صالح، الصديق أحمد موحد، الأهالي الأعزاء، الأمهات، الآباء، الأطفال الأعزاء، وعريس الاحتفال الأخ نديم. الرياضة تسمى أيضا تربية بدنية، بما معناه أن الرياضة هي تربية، وفنون
القتال هو ليس بما معناه القتال، إنما هو بمعناه الصحيح الابتعاد عن العنف. لأنه اللي بيعرف شو معنى القتال يعرف شو هي نتائج القتال، ونتائج القتال هو العنف. احنا بنشوف هؤلاء الذين يتعلمون إذا كان كاراتيه ولا فنون القتال أقل ناس بقتل، لأنه بيعرفوا شو النتائج بعد القتال. واللياقة البدنية والتربية البدنية هي تربية تعمل من أجل منع العنف في المجتمع. ونحن اليوم وكم نحن بحاجة إلى منع هذه الظاهرة، ظاهرة العنف. عندما جلست مع الأخ نديم المدرب والمؤسس لهذه المدرسة في عسفية، وحينما بدأ يتحدث عن موضوع فنون القتال، في النهاية اقتنعت كم نحن بحاجة إلى هذا الفن من القتال الذي يعطي الطفل والطالب والشاب وحتى الدكتور الذي يتعلم هذه النوعية من التربية البدنية، الذي يعطينا كم نحن بحاجة إلى التمتع بهذه السلوكيات لكي نمنع هذا العنف. فباسمي وباسم أعضاء المجلس المحلي وباسم أهالي عسفية قاطبة أود أن أشكر نديم. والنديم أود أن أشكرك يا نديم على هذه اللفتة الكبيرة، بحيث أتيت مهنيا من خارج البلاد لكي تقوم بهذا الصرح وبهذا البناء الجديد في بلدك، فلك كل الشكر. وإلى جميع الطلاب والطالبات أقول إن جاهزية البلد وكل ما تملك هذه البلد هي يجب أن تبقى وتكون خدمة لكم في بلدنا، ونحن نقوم فقط بخدمتكم لأنه هذا الواجب اللي بيتطلب منك. فما يتعلق منا كمجلس محلي ورياضة، وهنا لابد أن أشكر الأخ مجدي سامي على ما يقوم به في هذا المجال كحامل لهذه الحقيبة. نحن سنعمل المستحيل من أجل بناء أي صرح ومن أجل بناء أي إنسان يقوم بالتربية الصحيحة من أجل مجتمعه ومن أجل أهله ومن أجل بلده. فأشكركم جميعا وآمل أن نلتقي في مناسبات أخرى. شكرا.